كن متواضعا دائما، وقل لنفسك لعل هذا الإنسان أكرم عند الله مني، لعل هذا الإنسان أكرم عند الله مني، فلا تحقره. بحسب امرئ من الشر، يعني يكفي المرء من الشر، لو لم يكن فيه من شر إلا هذا لكفاه، وكان شريرا ما هو أن يحقر أخاه المسلم. بحسب امرئ، يكفي امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. إي والله، إي والله، الذي يتكبر على عباد الله هذا قد جمع الشر. ويحشر يوم القيامة مثل الذر، هذا الذي انتفخ على الناس في الدنيا ورأى نفسه أكبر من الناس يحشر يوم القيامة على هيئة الذر، ما يحشر ذرا، يحشر على هيئة الذر، تكون هيئته وحجمه